يا دنيا جروق أبا عبدو ست وراني جال ليت نتيسته ما ندقوني إلمنا ما فقيس إلا ألو إتتولاني نام بين ميكا وآله سرك خنياني جبا ميكا جبينيه سهر كالمناني واساسا أدن كبري قيسينا قيان قنيان كباتا في أنقو تغاليه ميكا دمناني تكيلاني ولا سجيرتي نمو كبريني لكي تاي بروس بافته بطران ماني قاف قوشان خي سندو فين التليهاتو علي أولا نتكبو ده دكتور يامتو دنيا قوتم بكم سيئسي والتبوثتو أنو بيخي قيان سنجين ولا زنتاتو أركف ميلي عمري توقوتو نتجاجلتو الرديد ده درون قامته قالي تنقوتو ميلي خانكو من الرخوف تينا فين داباتو والتفات الساق بساكه جتو سنيتو الرادمنا ولين ديبيتو دنيا داتو ستي تولتو ستي أماتو لمن ديبيتو ألا إنما الدنيا كمنزل راكبين أنا ماشيا ثم في الصف راحل تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تهش إلى الفجر فكم من صحيح مات من غير علة وكم من سقيم عاش حينا من الدهر فكم من فتى يمسي ويصبح لاهيا وقد نسجت أكفاله وهو لا يدري ولو عشت ألفا ثم ألفين بعدها ولا بد من يوم تسير إلى القبر فكيف تخاف الفقر والله رازق وقد يرزق الأطيار والحوت في البحر توكل على الرحمن إن كنت عاقلا ويأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري ولا يدخل الفردوس إلا من اتقى يؤدي حقوق الله في السر والجهر ألا إنما التقوى هي العز والكرم وحبك للدنيا هو الذل والندم ألا إنما التقوى هي العز والكرم وحبك للدنيا هو الذل والندم ناديكاني لك تلوما خن دنيا أرها وفتا أخونا ما تباسهن الرججيرة وفني خوما كان خفانا دابي خنبئيرة جيخونا ما يابدي باوه من خيارة قيسروك خيسان خايا جباتي قارة مرقا جيبسي لقانا جاره ديما نبيرة والرواج جيناني تدويني هندي جراءات أكوما وانتا كان بين مرتي سانيتو ديما قالي جريني في نقانو فاتو ورماني في أسيبكي سهقفتو دبارتو ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللهد والكفن لا تنهرن غريبا طالت غربته والدهر ينهركم بالذل والمحن إن جاءني الموت لن ترتد ساعته لا حول حالي والروح فارقت بدني وجاءني غاسل في الحين يغسلني
تلك الثياب فارني وقلعني قلعوني قديما كنت لابسه ولبسوني جديدا اسمه الكفن. صلوا علي صلاة لا سجود لها آخر صلاتي من الدنيا يا حزني. نزلوني على قبري بلا منهل ونزلوني منهم واحدا ليسندني. رصوا علي حجارا لا أتيق لها وصددوا القبر من فوقي وفارقني. حالوا علي تراب القبر وانصرفوا كأنما كان منهم حد يعرفني. أمي وأختي وجيراني بأجمعهم يبكوا علي بكاء ليس ينفعني. لو كان لي نطقة كنت أقول لهم كف البكاء فالبكاء في الجوف يحرقني. قولوا لمن ملك الدنيا بأجمعها لم يأخذوا مني.